a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. Unknown man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel so alive. As I reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Cause I found my way. Cause I found my way. My way. Cause I found my way. My way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way. اوكي ده الجزء بتاع البيتش اوريدي اللي هو قدام كل الاوتيل. ده الكيوسك بتاع انجوي. في طبعا ايس كريم ودرينكس. كل الكافيهات في الاوتيل. في زي فان سيتي هنا. طبعا ده برجر كينج برضه. ماكدونالدز هناك برضه. طلعت هنا حلوة يعني. Fridays هنا يا جماعة KFC جنبي. Marquee yazık.
ده يا جماعه من السوبر ماركت اللي اسعارها حلوه جدا وفيها سوفونير وكذا حاجه ببرايس كويسه. عصائر، البان، سناكس، عيش، توست، اسعاره لطيفه. في كمان حاجه اسمها ديسكاونت سوبر ماركت، بس انتوا بتلاقوها على جوجل ماب او بتنزلوا ابلكيشن اسمه ماي ماب، بتدوروا عليه ماي ماب دوت عشان بيسهل لكم اكتر من غير واي فاي في الشارع. وده برضو الجزء بتاع السوفونير اللي في لارناكا كله، سوفونير شوب. لو عايزين برضو منه اي حاجه البرايسز بتاعتها حلوه. في برضو ريستوران لبناني، مطعم السلطان، كباب بقى وكفته، الجو اللي انتوا بتحبوه كلكم. جنبيه كده ستيك هاوس. بس الجو حلو. هو البيتش هادي شوية بس لطيف. Ну а когда человек ест? It's really huge. هو البيتش هادي قوي النهارده بس لطيف يعني. الجزء ده زي الممشى كده اللي هو من بعد الكسر، بحس ان في جزء اللي بيفصل بين المودرن بتاعت لارناكا والجزء اللي هو الاولد شويه. انا حاساها بسيطه. زي مثلا بسيطه كده. بس الممشى ده حلو جدا. نفضل رايحين هو الجو حلو كمان قوي.